ديال الصغر ديالنا كيفاش جوزناها. فين صاحبي هانيه هاد الصيادة عاملين هاد المبادرة واحد الفيلا، هذه هي طنجة. كونوا مع باسيوس اللي مجين جميع المدن. السلام عليكم. اليوم جيت للبلايا، جيت نتفكر الايام ديال الصغر ديالنا كيفاش جوزناها في هذا الشاطئ الجميل البلدي لمدينة طنجه. صراحة كانت ايام جميلة ورائعة جوزناها في هذا الشاطئ هذا. كنا كنجيو نشوفوا الصياده، وحتى حنا كنا كنحاولوا نعملوا شي محاولات اننا حتى حنا نصادو في هذا المكان هذا. كنا كنقولوا المون ما كانش بحال هيدا، هذا الرصيف عاد عملوه. صراحة سهل على الصيادة وعطى واحد المنظر جميل للمدينة. سبحان الله، هاد القطيوطات كانوا دائما كنجبروهم هنايا، كنا كيتسناو الصياد باش يصاد ويعطيهم شي بركة، ولا كتجبروهم كيتمشوا هنايا على هاد القطيوط هذا. فين صاحبي هانية، كاين شي شطون، كاين شي سردين. يا حسرة على الأيام، يا حسرة. وبرافو هاد الصيادة عاملين هاد المبادرة ديال القطيوطات. سبحان الله، عاد لاحظتهم عاملين المبادرة ديال القطيوطات، القطيوطات اللي كيولدوا هنايا. هادو اكيد ان الصيادة اللي كيجيو هنا هما اللي عملوا هاد المبادرة. هي واحد بريركة اولا واحد الفيلا، ها هي اخرى، ها هي اخرى، عملوهم في بلايا القطيوطات اللي يولدوا في المن. جميل جدا. طبعا نحاول نهود هنايا في هذا المون في الحجار باش نفكركم في الايام. يا حسرة اللي كنا كنهودوه. انا هودت حتى المون. الله الله الله، شوف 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 طنجة، يا طنجة، طنجة تبدلات، ولكن ما تبدلاتش في نفس الوقت، ما تبدلتش. سبحان الله، الحنين الحنين. تحية للناس الغربة، جميع دول أوروبا وأمريكا، العالم كامل، طنجاوة تحياتي. واحد كيسلم عليكم من هنا، ها هو يسلم عليكم، كيقول لكم تحياتي. الله الله الله، اسمع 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 مويمات. شكون اللي كان كيجي الصاد هنايا بالكاوكاو؟ ها شوف شوف شوف، الله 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 الله، شي الحلاوة، شي الحلاوة. الله، شكون اللي كيصطاد هنايا؟ الله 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 الله، مشى التليفون. شكون اللي جوز ايام الصيادة هنايا؟ ايام الصغر، ماشي الصياد الصياد، لا الصياد الصغر الهواية. احنا شوف، ها طلعوا كاو. شكون اللي جوز هاد الايام، هاد الصغر هادي، يقول لنا في ال commentaire. وهذه هي طنجة، طنجة العالية، إيبريا، المسجد ديال إيبريا، مدينة قديمة. نحاول نقرب لكم شي شوية. ها هي، ها إيبريا، وها المدينة القديمة، وها المرسى القديمة ديال المسافرين. هي هادي، هي جميلة، سبحان الله العظيم. شوف كيفاش تبدلت الدنيا، سبحان الله. هذا على طول الشاطئ، البلايا، لا اله الا الله. شكون كيقول هاد العمران غيكونوا هنايا؟ شوف شوف، سبحان الله. كان غير الخلا والربيع هنا. هاد الفيديو كنتمنى يكون عجبكم، وان شاء الله باقي الايام. اليوم كنباسيو كما قلنا البلايا ومالاباطا كيفاش كانت وكيف رجعت. ان شاء الله كونوا مع باسيوس اللي مجين في المدينة ديال طنجة وفي جميع المدن. تحياتي والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.